مرحبا بكم خياتي، مساء الخير عليكم. ان شاء الله يا ربي la vidéo تاعي تلقاكم ديما بخير، ديما مهنيين وديما بصحيحتكم. اليوم حنديروا مع بعض التحلية، شوفوا كيفاش تجي روعه. طريقه التحضير نروحوا مباشرة. هنا خديت نص لتر تاع الحليب، درت لها ملعقة كبيرة ولا زوج ملاعق كبار تاع السكر، زدت لها ملعقة كبيرة تاع الكاكاو، زدت لها ملعقة كبيرة تاع المايزينا، وحده تاع flan نواره بذوق شوكولا، وخلطت كل شيء مع بعض. حاول اني ندخل كامل المكونات حتى يولي نتحصل على خليط منسجم. اذا اول مرة حبيبتي تشوفي قناتي، ما عليك غير ديري اشتراك ولايك للفيديو اذا عجبك، وتفعلي الجرس باش يوصلك جديد الوصفات ان شاء الله. هنايا بعد ما خلطت مليح المكونات نحطهم فوق النار ونبدا نخلط غير بال fouet، ما لازمش نتوقفوا على الخليط، ما لازمش نقعدوا غير نخلطوا حتى وين يعقد لنا الخليط. هنا هو بدا يعقد، شوفوا تحسوه باللي يتقل لكم في يديكم. هنا بعد ما عقدنا الخليط، شوفوا الخليط نزيدوا له شوية تاع الشوكولا اللي عندكم متوفر. يعني انا خديت شوكولا la pâte à chocolat، انا عطيت درت لها غير شوية. هنا نديروهم في les cubes تاعهم، والنتيجة النهائية هاي لك خياتي. شوف كيفاش يخرج on dirait Danette au chocolat، يخرج بزاف بزاف بنين. هنا la base تاعو درت له فقط بسكوي مرحي وزينتو هكايا بالجوز. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، وان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها وتعجبكم كما انا عجبتني، العائلة تاعي عجبتها. ان شاء الله نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله. شوفوا كيفاش يجي من الداخل، يجي روعه كريمي. الى فيديو اخر ان شاء الله، نقول لكم ودمتم في رعاية الله. بقوا على خير خوتي خياتي خواتاتي.